موجودين هنا دلوقتي داخل قدس الأقداس الأقدم داخل معبد دكة. وزي ما قلنا في البداية إن المعبد ده له حاجتين غريبتين. أول حاجة إنه موجه شرق شمال جنوب خلافا للتقليد اللي هو دايما بيكون شرق غرب، وإن في 2 قدس أقداس. قدس الأقداس اللي احنا موجودين فيه ده هو الأقدم بتاع الملك أرقماني من الحضارة المروية سنة 300 قبل الميلاد. لكن أغسطس الإمبراطور الروماني طبعا ما حبش إن ما يبقالوش بصمته في المعبد، وحب يضيف قدس الأقداس بتاعه هو شخصيا. شوف قبل ما نخش عند أغسطس بعد المناظر الجميلة هنا، والنحت اللي موجود على جدران المعبد ده نحت بارز، وده الأسلوب الأصعب دايما في النحت، لأن النحات بيضطر ينحت الحيطة كلها حوالين الرسم اللي اترسم في البداية. في عملية النحت دايما بنبتدي الأول بالرسم، ثم يبدأ النحات يستلم الشغل وينحت في كل ما هو حوالين الشخص اللي مرسوم أو كل الكتابة الهيروغليفية اللي مرسومة. عندنا هنا الملك أرقماني قدام أحد الآلهة وبيديله القرابين، وبنشوف إن هو تبنى التراث المصري الحقيقة في النحت تماما إرضاء للمصريين. يعني لما وصلوا منطقة جنوب مصر حبوا ان هم يثبتوا ولا يعني ان المصريين ما يبقوش ضدهم، فتبنوا الديانة المصرية وتبنوا التراث المعماري في النحت وفي البنى للمعابد بتاعتهم. هنا مرة تانية الملك أرقماني والاسمين بتوعه بالكتابة الهيروغليفية، رغم ان الحضارة المروية كان لها كتابة. قدام الإلهة إيزيس واسمها مكتوب عندنا هنا في النقش في العمود الأولاني على اليمين، وهي ساعات بتشبه بالإلهة حتحور، لكن الاسم لما بيكون مكتوب فده بيحدد لنا ان هي الإلهة إيزيس مع ابنها. وبنشوف هنا أول منظر يمكن لطفل في المعبد ده، بنلاقي الطفل دايما بيصور بخصلة الشعر اللي ورا ودنه دي الصغيرة، والصبع اللي قدام بقه، وكأنه يعني الطفل بيمص في بقه أو زي حركة الأطفال الصغيرين. فده مشهد لإيزيس وابنها حورس جميل جدا. في المنظر التحتاني برضو الملك أرقماني ماسك المبخرة وبيقدم قربان الماء المقدس أمام الإله أوزيريس. فاحنا هنا اكتمل عندنا الثالوث إيزيس وأوزيريس وابنهم حورس متصور في هيئة طفل. بننتقل من قدس الأقداس القديم بتاع أرقماني إلى قدس الأقداس الأحدث اللي بناه أغسطس. فهو أضاف قدس الأقداس ده، وبالتالي قدس الأقداس الأقدم أهمل وما بقاش هو ده المستخدم، لكن أصبح الاستخدام الأصلي لده. الناووس اللي موجود قدامنا ده أحد الشابلز القليلة جدا اللي بقت في مصر. عندنا ناووس موجود في معبد فيلة، والناووس ده اللي تم ترميمه، وفي ناووس زيهم كتير اتخذوا بنلاقيهم في متاحف زي متحف اللوفر محتفظ ببعض الشابلز اللي متاخده من المعابد. يبقى اذا بنعرف من الحاجات المتبقيه عندنا ان كل قدس اقداس عاده كان بيبقى فيه القاعده اللي بيتحط عليها المركب المقدس لما بيوصل قدس الاقداس، وبيطلعوا التمثال منها ويتحط هنا بعد انتهاء الطقوس داخل الشابل دي او داخل الناموس ده، ويغلق الى في انتظار الاحتفال التالي. فرع البان الماح وانتنا
المناظر اللي عندنا هنا كلها بتمثل أغسطس الإمبراطور، أغسطس الإمبراطور الروماني. بعدها يعني في حالة سيئة هنا، لكن عندنا بعض المناظر اللي بتمثل حاملي القرابين، وهي من أحلى النقوش الصراحة اللي موجودة هنا في أسفل الحائط. دول بنسميهم حاملي القرابين، وهم بيمثلوا الإله حابي. الإله حابي إله النماء، إله النيل، إله الخير كله. هو إله بيمثل على إنه ذكر وأنثى في وقت واحد، تمثيلا للخصوبة والنماء، وإن هو اللي بيدي الخير لأرض مصر بطبيعة الحال. بعض المشاهد اللي موجودة عندنا هنا، المفترض ان هو الامبراطور اغسطس، حتى لو الخرطوشة او الاسم الملكي مش موضح ده، وده له العديد من التفسيرات برضو، لكن احنا عارفين ان ده بناء اغسطس، لان الخرطوشة بتاعته لقيناها مكتوبة على عتبة الباب، وهو بيقدم القرابين للآلهة المصرية. قدس الأقداس ده استخدم في بداية المسيحية أيضا ككنيسة. فعادة في الكنيسة دايما بيعملوا الحانية اللي داخلة في الحيطة دي، اللي هي بيحطوا فيها الشموع. فده سبب وجود الفراغ ده في الحائط في الاتجاه ده.